بسم الله الرحمن الرحيم. ألف تلك آيات الكتاب الحكيم. تلك آيات الكتاب الحكيم. هدى ورحمة للمحسنين. هدى ورحمة الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تلك الكتاب الحكيم. هدى ورحمة للمحسنين. الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم أولئك على هدى من ربهم. وأولئك هم المفلحون. الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم
الشيخ عيدي ما شاء الله ما شاء الله يا شيخ. صوتك وجمالك يا شيخ. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. ما شاء الله ما شاء الله يا شيخ. الله الله الله. هدى ورحمة للمحسنين. الله الله. الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. ما شاء الله. نعره تكبير. عظمت قرآن. قاری قرآن. قاری عیدی شعبان. ما شاء الله ما شاء الله يا شيخ. أولئك على هدى من ربهم الله الله. ما شاء الله. وأولئك هم المفلحون. ما شاء الله ما شاء الله. ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها ما شاء الله ما شاء الله. الله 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 الله. أولئك لهم عذاب مهين. أولئك